عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايب قلب؟ عاملين ايه؟ يا رب كلكم تكونوا بخير وفي صحة وسلامة وراحة بال، اللهم امين. طبعا وحشتني كتير. انا بتأخر عليكم، بس ده طبعا لان القناة مفيش فيها تفاعل خالص. حتى ده مخليني مش عايزة انزل فيديوهات خالص، فياريت اللي يدخل الفيديو ويعجبه يضغط لي على اللايك علشان ان شاء الله الفيديو يرتفع. وان شاء الله لو ما اشتركتوش اشتركوا علشان يوصل لكم مني كل جديد انا بعمله. وان شاء الله النهارده عملنا كيك او جاتو الريد فيلفت بطريقه سهله خالص، وان شاء الله هيطلع معاكي ناجح 100% باذن الله. نبدأ كده على ورقة اللي نقول مكوناتنا. هيكون معايا نص كل دقيق ريد فيلفت، بنجيبه من عند اي حد عطار. هو طبعا بيتعمل في عيد الحب، بس احنا بقى قلنا نعمله النهارده طبعا طريقه مختلفه وجاتوه مختلف عن الجاتوه اللي احنا بنعمله، عملناه معاكم قبل كده كتير. هنعمل بقى النهارده جاتوه الريد فيلفت نص كيلو ب 12 جنيه. ومعانا نص كوبايه زيت، 4 بيضات. هيكون معايا علبتين من الزبادي دانون او اي حاجه. نحط اول حاجه طبعا معانا معلقه فانيليا حطها على البيض، معلقه خل، حطينا ال4 بيضات عليهم الزيت وعليهم الزبادي، وهنضربهم ضرب بسيط كده بحيث المكونات كلها تتجانس مع بعضها. وان شاء الله زي ما انتم شايفين الكيك ده سهل جدا. هو بيجي جاهز زي الدقيق الاسبونج، بنجيبه من عند اي حد عطار او عند اي حد بتاع مستلزمات الحلويات. بيبقى موجود عنده كل حاجة، بيبقى يعني اكتر من عطار وكده. فانتي هتروحي تقولي نص كيلو دقيق ريد فيلفت هيجيبهولك. حطينا معلقة الخل وهنضرب بالمضرب بتاعنا ندوب بس الحاجات اللي هو الزبادي والبيض والزيت مع بعض علشان ان شاء الله نحط الدقيق. زي ما انتم شايفين كده كيك او جاتوه بسيط جدا. الفيديو ده على فكرة قديم عندي الفيديوهات ومش قادرة انزل حاجة خالص. فيا ريت يا حبايب قلبي اللي عجبوا الفيديو بتاعي او القناة بتاعتي ما يدعمنا بقى علشان ان شاء الله القناة بتاعتنا يعني تبقى في المقترحات وكده. انما عدم التفاعل بيخلي القناة مفيش فيها اي نتيجة او اي حاجة. فياريت اللي يدخل الفيديو يعني يضغط لي على اللايك والاشتراك علشان يوصل لكم مني كل جديد. زي ما انتم شايفين كده انا بعمل بالمضرب لسه مشغلتوش، وبعدين هنشتغل بقى علشان ان شاء الله نضرب الخليط كله. شايفين حبايب قلبي لازم الف المضرب الاول قبل ما اضرب الخليط بتاعي علشان ما نطيرش من الدقيق ويخلي الدنيا مش مظبوطه. طبعا زي ما انتم شايفين بضرب العجينه بتاعتي. العجينه دي قريبه من الكيك العادي او اخف شويه. طريقته بسيطه خالص وسهل وطعمه جميل جدا مع الكريمه والحاجات دي جميل جدا. زي ما انتم شايفين كده وطريقه مختلفه، يعني لو عندك مناسبه، عندك عيد ميلاد، اي حاجه ممكن تعملي الجاتو ده او تعمليه تورته او اي حاجه. زي ما انتم شايفين كده بنضرب الخليط كويس جدا علشان ما يبقاش عندي تكتلات من الدقيق. وبعدين طبعا بكون مجهزه الصاج بتاعي جنبي على طول 30 في 40، وحاطه فيه ورقه زبده، وده هنا نحط فيه بس كده معلقه صغيره خالص او نلزق ورقه الزبده عشان ما تروحش وتيجي معانا. وهنفضل نضربه ضرب كويس جدا، هنخلصه ضرب ونيجي معاكم ان شاء الله علشان تشوفوه شكله عامل ازاي. كده يا حبايب قلبي جيت بقى الزق ورقه الزبده. بعمل بس بالسباتيولا كده، وبعدين علشان يلزق معايا هنحط خليط الكيك بتاعنا في الصينيه، وهكون مشغله الفرن على درجه حراره 180. هنشغله الفرن من تحت بس. هنحط على الرف الوسطاني، وان شاء الله بعد ما يطلع هنوريه لكم شكله عامل ازاي. طبعا احنا بنحط الكيك كله، يعني بنسويه كده في الصينيه علشان ما يبقاش جنبه جنب. واهم حاجه نطلع الفراغات الهواء اللي فيه من الضرب وكده علشان ما يبقاش فيه حتت عاليه وحتت مش مظبوطه معانا. الكيك سهل وبسيط وسريع ما شاء الله، ما اخدش معانا وقت خالص في التزيين ولا في التجهيز بتاعه. كده بضرب الصينيه خبطين 3 كده على الرخامه عشان يطلعوا الهواء، وكده هنحطه في الفرن وان شاء الله نيجي معاكم. كده حبايب قلبي الكيك بتاعنا طلع من الفرن ما شاء الله حلو جدا وجميل وطري. هنقلبه على الناحيه التحتانيه علشان نطلع منه
نقلبه ونشوف العجينه بتاعتنا عامله ازاي. طري خالص وجميل. طبعا هنجيب المسطره بتاعتي، يكون عندي طبعا مسطره للمطبخ بحتاجها في الجاتوهات، وجميله جدا وبستخدمش عنها. هنيجي بقى نقيس نقسم الكيك بتاعنا. الكيك ده طبعا هنقسمه على 11. كل بورد او كل قطعة هنعملها 11 سنتي. هيفيض قطعة كده، القطعة دي هنزين بيها الاخر خالص، مش هنرميها ولا نهدرها ولا اي حاجة. واللي بيطلع برضو منه هنعمله ترايفل او نعمله كبات للاولاد، يعني ما شاء الله. دي عملت 5 قطع جاتوه كبار، وعملت منهم 3 كبات للاطفال جمال جدا ما شاء الله. بس انا محبتش اظهرهم في الفيديو لان ده عامله حلقه الجاتوه بقى. فاحنا عملنا الحمد لله 3 كده. قطعنا 3 قطع، كل ديسك او كل قطعه 11 سنتي. هنحطهم على جنب بقى، ونحط بين كل طبقه وطبقه ورقه من الزبده علشان يشيلوا الطبقه اللمعه اللي فيهم دي، ونسيبهم يبردوا على جنب لما نجهز الكريمه. وبعد ما نجهز الكريمه نيجي نجهز الكريمه معاكم ان شاء الله. جينا حبايب قلبي نعمل الكريمه بتاعتنا. هيكون معايا كوبايه من السكر، كوبايتين من الميه المتلجه. هيكون معايا الكريمه دي حوالي ربع تمن، هناخد منها مقدار ربع. وعندي كريم باستري وعندي كريم تشيز. دول بيطعموا الكريمه جدا في ريد فيلفت، بيدوله طعم حلو قوي. طعم جميل جميل يعني ما شاء الله. جربوه ان شاء الله مش هتندموا. حطيت السكر وحطيت الميه المتلجه او فيها قطعه من التلج في المضرب، وهضربهم ضرب كويس جدا لحد ما كله يدوب كده. وبعدين هنيجي علشان نضيف الكريمه بتاعتي. هنحط حوالي ربع كيلو، لان هحتاج الكريمه. اما بضرب ريمه بحتاج بعملها مره واحده، علشان انا بحتاج الكريمه كتير في الشغل عندي. ببقى اعمل بيها حاجات تانية يعني، فبضربها مره واحده. في حطيت معلقتين من كريم باستري، وحطيت معلقتين تشيز كيك اللي هي اللي من قوالب التشيز اللي بنعمل بيها قوالب التشيز. طعمها جميل جدا، مقربه من الكريمه وطعمها غني وجميل. هنضربها كويس جدا، وان شاء الله بعد ما نضربها هنيجي معاكم ان شاء الله عشان نجهز الجاتو بتاعنا. انا حطيته في التلاجة بس يبرد شويه، وبعدين ان شاء الله بعد ما نخلص هنشوف هنعمل ايه. كده حبايب قلبي جبت الكريمه بتاعتي بعد ما ضربتها. جبت اكياس حلواني، حطيت في الكيس كده علشان يسهل عليا التزيين. وجبت الصينيه دي مستطيله عشان احط عليها الجاتو بتاعي قطعه بقطعه. حطيت الورقه دي تشيل اي تلزيق في الكيك. هبدأ كده نزين تزيين بسيط. الطريقة دي سهلة خالص وتيسر عليكي، احسن ما تحطي وتقعد تبهدلي الدنيا حواليكي. طريقة بسيطة خالص، وان شاء الله التزيين مش هيتعبك ولا حاجة. بنعمل كده في كل الطبقات علشان بنوسع كده لنفسنا. بنعمل كده في كل الطبقات وبيطلع معانا الكيك سهل وسريع، ومش محتاج احتراف في التزيين ولا اي حاجة. كل اللي انت بتعمليه ان انت ما تخرجيش الكيك بره قوي، عشان تيجي تشتغلي ما تتعبيش في التزيين. اي فراغات بسويها كده بالمعلقه، معلقه عاديه خالص. الادوات اللي احنا مستخدمينها من البيت، ما استخدمناش اي حاجه من بره البيت. السكينه من البيت والمعلقه في البيت وكل حاجه. تزيين بسيط وكأنك شارياه من احسن محل. وممكن تعملي الجاتوه العادي كده برضو بنفس الطريقه ونفس التزيين، وهيطلع معاكي باذن الله ناجح 100%. زي ما انتم شايفين كده. نحط الطبقات على بعضها كده خلاص. اما بنلزق الطبقات على بعضها الكريمه بتبقى مظبوطه 100%. طبعا احنا الاخر لما نيجي بنقطع الزوايد الناشفه اطراف علشان الجاتو بتاعنا يبقى ناعم كده وحلو، ما يبقاش فيه حاجه مش مظبوطه. اي حتت فيها فراغات بحط فيها كريمه. زي ما انتم شايفين كده. الجو حر في المطبخ بقى والدنيا مش مظبوطه في الحر،
يعني الكيك بيسيح بسرعة، الجاتو الكريمة بتسيح بسرعة، فانا عايزة اسرع عشان الكريمة بتاعتي ما تسيحش. بالمعلقة برضو وبدور كده زي ما انتم شايفين. ابسط ما يكون الجاتو بسيط خالص. لو عندك مناسبة عيد ميلاد بنتك، ابنك، عيد ميلاد جوزك، هتعملي اصناف كتير جدا من الحلويات. طبعا هتعملي مثلا جاتو، هتعملي حاجات الحلوة دي احسن من الجاهزة مليون مرة. فحاولي تعملي كل حاجة في البيت. زي ما انت شايفة الكيك جميل، اللمعة اللي فيه شالت منها اللي على الوش الملزقة دي، وفضل حاجة بسيطة بس لقيتها مش مضايقاني في التزيين، فعادي مفيش مشكلة خالص. حطيت الطبقة الأخرانية، نشيل بس كده الدنيا حوالينا ونظبطها علشان لما اجي ازين الحاجة تكون مظبوطة معايا. تزيين بسيط خالص، مش محتاج احتراف. لو اول مرة تعملي جاتو تعمليه جميل جدا ما شاء الله من ايديك. نجيب بقى السكينة بتاعتنا اللي بتاعت المطبخ العادية. عندك سكينة مشنشرة اللي بتيجي في الطقم بتاعك بتاع المطبخ، اي حاجة عندك. ما عندكيش، عندك طبق فلين اعملي بيه. ما عندكيش، ممكن تجيبي اي مثلا ورقة تكون جامدة شوية او متماسكة شوية تعملي بيها. بنشيل بس الكريمة الزايدة بظهر السكينة. عندك ظهر سكينة تغني عن اي حاجة اهي. طبعا الاطراف دي احنا بنعملش فيها حاجة الوقت خالص، لان احنا بنشيل الاطراف دي بتبقى ما نيجي نزين بنشيلها خالص عشان الكيك بتاعنا الجاتو بتاعنا يطلع منتظم. طبعا هنزينه وهنشيل كده حاجات، نعمل تموجات كده بسيطة في الجاتو عشان يديلنا شكل حلو بظهر السكينة كده المشنشر. وبنبدأ نمشي كده السكينة بتعمل أشكال حلوة كده كده مش باينة، بس بتديلنا الجاتو شكل حلو. هنخلصها ان شاء الله، احنا خلصناها كده كده ان شاء الله، وهنحطها في التلاجة حوالي ساعتين 2. يعني احنا كنا في الوقت ده الساعة 2، حوالي الساعة 4 او 4:30 طلعتها، وهاجي ازينها معاكم ان شاء الله ونقطعها ونشوف هنقطعها ازاي وبطريقة بسيطة خالص. بس يا ريت مضغطش على اللايك او الاشتراك عندنا ان شاء الله عشان يوصل لكم مني كل جديد. كده حبايب قلبي بعد ما سبتها في التلاجة حوالي ساعتين، انا حطيتها في الفريزر ساعتين علشان اقدر اقطعها ما تهدرش مني وتبوظ الدنيا. زي ما انتم شايفين كده جبت السكينه بتاعت المشنشره، اي سكينه عندك. انا جبت من الجنب التاني لان جاي على ايديا. هبدا اقطع بس كده الاحرف اللي مش محتاجاها خالص، والخرطة الجاتوه هعملها مش هقيس بيها ولا اي حاجه، هقطعها كده بالبركه كده علشان طبعا دي ولادي مش هقعد اقيس واقعد اعمل. الحتت اللي انا مش محتاجاها دي هعمل بيها كبات لولادي بيحبوه جدا ما شاء الله، بيطلع جميل وطعمه جميل وبزينه لهم وبيبقى في منتهى الجمال. زي ما انتم شايفين كده الاحرف بتاعت دي برضو هقطعها. بكون جنبي ميه سخنه بحط السكينه فيها واقطع علشان الكيك جاهز جامد. الساعتين ما شاء الله جمدوه خالص. شايفين الشكل الكيك منتهى الجمال، بسيط تزيينه بسيط مش محتاج معاكي اي حاجة. كده بنشيل بس الحاجات دي علشان ان شاء الله زي ما قلت لكم نعمل بيهم كبات للاطفال.